تساليتي ديك الخدمة ديال اين خدمة اين خدمة؟ انت واش منعتوش حنا صاحبي ولا ماك؟ خدمة سالات اصاحبي، الخدمة سالات. وا كيفاش؟ راه 70% ديال الخدمة سالات. تا بربي يخدم زيكرنيك ما تمشي غير هكاك بالله. صف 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 صف. اييه سيدي، وهذه واحد الحاجة سميتها بالعربية تاثير زيكرنيك، وسميتها بالفرنسي effet Zeigarnik، وسميتها ب l'anglais Zeigarnik effect. Effet Zeigarnik هو le fait ديال اننا كنميلو باش اننا نتذكروا الخدمة اللي ما كملناهاش اكثر من الخدمة اللي كملناها، واللي اكتشفتها عالمه النفس بولما زيكارنيك في عشرينيات القرن الماضي. كي جاتكم ديك عشرينيات القرن الماضي ولا دوك النسويات؟ عالمه عالمه، غير في اطار المزاح، اطار المزاح حتى واحد ما يتقلق. واللي نقدروا نسميوه بالعربية تاثير المهام الغير المكتمله. دماغنا مسخوط كيلصق في داكشي اللي ما كملتيش، فهمت؟ اي نكدها عليك ولا باس. بديتي الخدمة على شي فيديو ما كملتيهاش، بديتي خدام شي واجبات منزلية وما كملتيهمش مثلا. ولهذا فاحسن حاجة ديروها هي تساليو حاجة بديتوها باش ترتاحوا. الى هنا سالات la vidéo la famille، ما تنساوش معكم j'aime، commentaire، partage، enregistrer باش ترجع تشوف la vidéo، وشاركوا معنا التجربة ديالكم مع effet Zeigarnik.